السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نشارك معكم جوج صالونات، كل واحد مختلف على الآخر من ناحية العود، من ناحية مودرن، وكذلك تاخذوا فكرة من هذا الصالون اللي قدامكم بخصوص المساحة، لأن المساحة كتختلف من صالون لصالون. وكذلك غادي نشارك معكم معلومات مهمة باش اللي بغى يصوب الصالون ديالو يطلع ليه آنيق يعرف كيفاش يفرشو. كيف كتشوفوا الصالون الثاني كي داير. خليكم مع لا فيديو حتى الاخر كيف العاده. الى عجبتكم لا فيديو بارطاجيها مع الاصحاب ديالكم، مع الاحباب ديالكم، العائلات ديالكم، وخلونا شي تعاليق. وشكرا للجميع.